السلام عليكم. كيف الحال؟ كل عام وانتم بخير. اليوم إن شاء الله أنا ناوي أتكلم معاكم عن موضوع مرة مهم، ألا وهو موضوع اضطرابات النوم التنفسية. إيش هي اضطرابات النوم التنفسية؟ إنه الواحد يكون نايم، تحصل عنده مشاكل في التنفس وهو نايم، وبالتالي بتؤثر على جودة نومه في الليل. آه، طبعا الحلقة هذه حتكون قصيرة. أنا حديكم معلومات مهمة اللي عندي. الحلقة هذه حتكون more informative وفيها معلومات أكثر بأسئلتكم، فأتمنى نتواصل معاكم بالأسئلة. لو تسألوني أي أسئلة عندكم يصير إيش نتواصل، سؤال وجواب إن شاء الله بإذن الله. فنرجع تاني عن موضوعنا، اضطرابات النوم التنفسية. منها أشياء كثير، ممكن منها هو أنا أقسمها لجزئين أكثر شيء. جزء هو الأرق والصعوبة في الدخول في النوم، وإذا نام ما يقدر يكمل النومة في الليلة كلها، هذا شيء. والشيء الثاني اللي هو اضطرابات النوم التنفسية اللي هي منها إيش؟ الشخير. والشخير اللي بنتكلم عليه، وده هذا أكثر شيء حتكلم عليه اليوم، إنه هو كما مرة شائع. ففي من أنواع الشخير، في شخير مرضي. الشخير المرضي هذا الذي يؤدي إلى توقف في التنفس أثناء النوم. فتلاقيه مثلا أمثل لكم، هي يبدأ أول ما ينام وبعدين فجأة هوب سكون، وبعدين بعدك إيش يصير بالطريقة دي. أشرح لكم هذه إيش معناتها الحركة هذه. إيش بيصير؟ الشخير لما يكون موجود، طبعا الشخير حتقولوا لي إيش مسببات الشخير؟ ليه مسببات كثير جدا. أولها ممكن يكون أي شيء يسبب تضيق في مجرى التنفس العلوي، من أمثلة إيش؟ كبر اللوز كبيرة، اللحمية كبيرة، ترهل في سقف الحلق، يؤدي إلى ضيق المجرى التنفسي العلوي، فبالتالي يؤدي إلى الشخير إحنا شايفينه هذا، وأشياء أخرى. فلما يكون هذا الشيء مع الشخير، اللي بيحصل إنه هذا الشخير يؤدي إن نوم المريض يتوقف، تلاقي فترة سايلنت، سكون. فبعد ما يكون في السكون هذا إيش بيحصل معناته؟ إنه التنفس حقه بيوقف. فأثناء توقف التنفس إيش بيصير معه؟ شيء نسميه هايبوكسيا، إنه الأكسجين حقه ينزل في الدم. وفي شيء تاني اسمه هايبركابنيا، إنه هو إيش؟ ثاني أكسيد الكربون يزداد في الدم. فلما يحصل هذا الشيء بفضل الله سبحانه وتعالى ورحمته بينا سبحان الله، إحنا عندنا في مستقبلات فوق في المخ، فتبدأ ترسل إشارات: يا جماعة الأكسجين نازل، ثاني أكسيد الكربون مرتفع، لازم يقوم المريض ده لازم يقوم. فتلاقي بعد ما يكون السكون هذا، سكون وبعدين يقوم. فهذا الشيء اللي بيصير لما بيعمل الحركة دي. إيش بيحصل؟ وقتها الأكسجين يتحسن، ثاني أكسيد الكربون يبدأ إيش؟ ينزل، ويرجع تاني ريما لعادتها القديمة، ويرجع تاني السايكل من أول وجديد. يبدأ مرة تانية يشخر، والشخير يوقف التنفس، ويبدأ النوع الإيش؟ نفس الصوت اللي وريتكم هو هذا. وعلى مدى الليلة تكون بالأسلوب ده. هذا الشيء بيأثر على المريض، أيوة طبعا، ما بيخليه ينام. تلاقي أهله يتضايقوا منه: يا أبويا أنا خليناك الليل كله تنام، خليناك 7 ساعات 10 ساعات في الليل ولا أحد صحاك، وبرضه ثاني يوم أنت نعسان. أيوة هو نعسان، وأقول لكم ليه؟ لأنه هذا مظلوم. إيش بيصير؟ إحنا لما بننام بنمر في مراحل، في مرحلة النوم الأولى، الثانية، الثالثة. المرحلة الثالثة هي مرحلة النوم العميق. هذه إذا واحد مننا في الليلة حقته كم محظوظ وقضى أبو 3 ساعات في مرحلة النوم العميق، هذا اللي يقوم من النوم يقول لك خلاص أنا معبي راسي نوم، شبعت نوم مضبوط. لكن هذا المسكين ما بيوصل للمرحلة دي. إيش بيصير؟ يدخل المرحلة الأولى بدأ يشخر، المرحلة الثانية بدأ الشخير يزداد، يا دوب حيدخل على الثالثة يبدأ نفسه يتوقف. فلما النفس يتوقف زي ما مثلت لكم، قاق ويقوم من النوم عشان ياخذ نفس. فما بيوصل لمرحلة النوم العميق. فلو انتوا نومتوه وسبتوه 20 ساعة في غرفة النوم عشان ينام وهو شكله نايم، هو اكشولي ما ارتاح ولا دقيقة واحدة. فبالتالي تلاقيه دائما أعراضها ثاني يوم تلاقيه إنه هو خمول، ما في نشاط،
تقولوا لي يا ابو فلان خلينا نخرج، ولا يا ام فلانه خلينا نطلع، لا انا مره تعبان، انا ما فيا، انا ما نمت طيب. كيف ما نمت طيب و20 ساعه سابينه؟ لا ما قدرت انام، انا حاسس نفسي مرهق. وسبب الارهاق هذا هو ده الشيء انا شرحت لك الموضوع. فبالتالي غير كذا ايش بيصير؟ هذا الاشياء لها تاثير كثير على صحه الشخص. من امثله ايش؟ زي ما شرحت لكم على حكايه اللي هو الاكسجين وثاني اكسيد الكربون. لما اكسجين ينزل، طب هو لما وقف نفسه اكسجين ونزل، لما بينزل اكسجين ايش بيصير؟ القلب يبدا، ضخ القلب بيزداد عشان ايش؟ يعوض النقص حق الاكسجين اللي نزل. فبيبدا يزداد. لما يجي بعدين يفوق ويعمل وياخذ نفس، لما ياخذ النفس ده وقتها ايش؟ الاكسجين يتحسن، يرجع طبيعي. فايش يصير في ضربات القلب؟ ترجع ثاني طبيعي، بعد ما كانت زياده ترجع ثاني طبيعيه. وعلى مدى الليله بالاسلوب ده ضربات القلب ما بين ازدياد وترجع ثاني للطبيعي، ازدياد والطبيعي. هذه كانك رايح الجيم بتعمل رياضه، لما بتعمل رياضه مش ايش بيصير في العضله؟ بتتضخم. فهذا الشيء يؤدي ايش؟ تضخم في عضلات القلب. معلومه مره مهمه انتم الناس كلها ما تعرفها، تضخم عضله القلب هذا مش معناته ما شاء الله قلبه قوي وعضلاته كبيره، لا مش كده ابدا. هذا ايش بيصير؟ لما عضلات القلب تكون متضخمه قدرتها ان هي تضخ الدم بتكون ضعيفه، فهذا بيأثر على الشخص بعدين. وإذا استمر هذا الموضوع فترة طويلة وأهملناه وما اكتشفناه وما شخصناه وما عالجناه، إيش بينتهي الموضوع بإيش؟ نتعرف على مريض دم إيش؟ لما يكون عنده فشل بالقلب بعد الشر، ويأثر على عمل القلب حقه. فهذا موضوع مرة مهم، لازم إن إحنا ننتبه ليه وندور على تشخيصه وعلاجه. زمان كان هذا الشخص عبارة عن نكتة، الناس تتريق عليه، أوه سيبوه ولا سيبوه، هذا في أي حتة نحطه تنام، ويقعدوا يضحكوا عليه أو يضحكوا عليه. فهذا هو اللي بيصير. فعلى هذا الأساس لازم إن إحنا لما يكون أحد عندنا عنده شخير، طبعا اللي بيشخر ما بيسمع نفسه، فحيكون في مضاربات كثيرة، أنت بتشخر لا أنا بشخر، أنت بتشخر لا أنت ما أنا، هذا أم فلانة ولا أبو فلان. هذا اللي بيصير أنت معك في الليل، الشخير هذا اللي بيكون موجود. لما يحصل هذا الشيء ونقنع المريض اللي في البيت إنه عنده هذه المشكلة، وقتها لازم إن إحنا نجيبه للاستشاري اضطرابات النوم. في استشاري اضطرابات النوم في عيادة اضطرابات النوم إيش إحنا نسوي؟ طبعا حناخذ تاريخ مرضي مرة مفصل عن الحالة. يستحسن دائما إنه اللي بيكون نايم مع المريض في الغرفة هو هذا اللي يكون موجود معاه، لأنه زي ما بقول لكم الواحد نايم ما بيشعر بنفسه، لدرجة إنه هو بيشخر بيسمع المدينة اللي هو ساكن فيها كلها بشخيره، بس هو ما يشعر إنه هو بيشخر، حتى يتضارب يقول لا أنتوا بتبلوا علي، أنا ما بشخر أبدا. فهذا المفروض يصير. لما يجي مريض يجي معاه الشخص اللي يكون مصاحب معاه اللي هو نايم معاه، بحيث إحنا ناخذ من هذا الشخص أكثر أنواع الأسئلة اللي حنسألها. إيش هي الأسئلة عادة اللي حنسألها؟ حنسأله عن الشخير، كيف الأخبار؟ والله هذا الشخير مرة عالي ومن الكلام ده. بعدين هل أنت وجدت إنه في فترة من أثناء نومه إنه الشخير بيتوقف وبعدها يعني زي كأنه شرك يسوي كده عشان ياخذ نفس؟ اي والله الموضوع ده بيتكرر كثير أثناء نومه. فهذه معلومة مرة مهمة إن إحنا ندونها عندنا. الشيء الثاني نسأل المريض نفسه، أقول له أو المريض، يا مريض إنه هل أنتم عندكم التعرق بيزداد أثناء النوم؟ يقول إيه والله يا دكتور وأنا نايم حتى ملاية السرير حقتي تكون كده كأنها مبلولة، بتكون حتى لبسي يكون شوية مبلول. هذه معلومة مرة مهمة، وهذه أسبابها أشياء كثير. من أمثلة إنه نقص الأكسجين في الدم بيؤدي إنه كأنه واحد بيعمل رايح الجيم بيعمل رياضة، فهمت كيف؟ فلما الواحد يجي له كده مش بيعرق، هو ده اللي بيصير. فبيصير مع نقص الأكسجين بيصير عنده زيادة في التعرق أثناء النوم، وهذه معلومة مرة مهمة إن إحنا نعرفها. الشيء الثاني السؤال، لما المريض يقوم أو تقوم من النوم، هل في مشكلة؟ هل بتشعر إنه مثلا مصدع أو تحس راسك ثقيلة، من فيها صداع أو شيء مثلا أول كم ساعة من بعد القيام من النوم؟ إذا قال إيوه، هذا إيش معناته؟ هذه علامات زيادة في ثاني أكسيد الكربون. ثاني أكسيد الكربون لما يكون زيادة في الدم إيش بيسوي؟ في توسع في الشعيرات الدموية.
فضخ الدم لكل المخ يكون مرة كثير. فهذا يديك شعور إنه أنا حس راسي ثقيلة أو عندي صداع، بيكون هذا منشأها من اضطرابات النوم التنفسية التي أدت إلى توقف التنفس. هذا شيء. الشيء الثاني، ثاني يوم عاد لما يقوم من النوم ويبدأ الدوام حقه أو هي تبدأ دوام حقها، نقول لها هل عندكم تحسوا في خمول عندكم، ما في نشاط؟ هل قد حصلت إنه أنت أو أنت وأنتوا بتسوقوا غفت عينكم تبغوا تناموا؟ هذا مرة مهم. حتى في دراسة في أمريكا حصلت إنه يقولك في نسبة كثيرة من حوادث السيارات بالذات التراك درايفرز اللي السواقين دول حقون تراكات اللي يسافروا من مدينة في الهاي ويز، وجدوا إنه أغلبية حالات حوادث السيارات اللي بتحصل منهم في نسبة كثيرة منهم يكون عندهم اضطرابات نوم تنفسية، وهو بيسوق السيارة يكون نام، خفت عينه في النوم ونام. فطبعا هذا الشيء مرة مهم إن إحنا نكتشفه، إنه بعد الشر ممكن يؤدي إلى وفاة. فهذا الشيء. نفس الشيء نسأل الشخص أو الشخص هل أنت بتنام أثناء الدوام؟ إنه بعض الأوقات ما يقدر يمسك نفسه، حتى يقول لك والله يا دكتور أنا، وحتى بيجوني عندي في العيادة حقتي في عيادات المرجع الطبي أو في عيادات مستشفى الدكتور سلمان فقيه، يجوني يقولوا إيه والله أنا لي منصب في الشركة ويكون في اجتماعات عندي ومنظري مرة يعني مو لطيف أبدا قدام زملائي أو قدام رؤسائي وأنا في اجتماع وتخفى عيني في نوم. وبتحصل، والسبب ده كله مش إنه هو إنسان متسيب ولا هو مريض ما هو مهتم بشغله، لا هو مهتم جدا، بس المشكلة إنه عنده مرض، والمرض ده للأسف أهمل ولم يشخص، فبالتالي بتطلع عنده إيش الأعراض هذا، ويقعد يعاني من هذا الشيء ويحاول يتأقلم مع هذه الحالة. وليه إذا كان في علاج تشخيص لهذا الموضوع وعلاج ليه كمان. فنيجي أول شيء على حكاية التشخيص حقه. طبعا تشخيص الحالة زي كذا في اختبار نسميه اختبار النوم. إيش بيصير في هذا اختبار النوم؟ إحنا بنسأل المريضة أو المريض إنه إحنا عندنا فحص نوم، سواء إنه يروحوا على المستشفى يروحوا في مختبر النوم، والحمد لله دحين الآن في اختبارات نوم في البيت، وهذا أريح بكثير. ليه؟ يجي يقول لك والله يا دكتور بحكم خبرتي أنا، يقول الله جينا عندكم في المختبر والله ما قدرت أنام. ليه؟ إيش اللي حصل؟ قال المرتبة ما هي مريحة، المخدة ما هي مريحة، مرة نحيفة كده وراسي كده رقبتي وجعتني وأنا نايم عليها، أو مثلا عندكم مكيف مرة عالي، أو مثلا عندكم دوشة برا. بس طبعا هذا الشيء ما بيصير، لأنه إحنا عندنا في المختبر النوم عندنا في المستشفى بنعمل عازل للصوت، بنحط طبقتين على جدار مع المهندسين طبعا حقون الإنشاء، فالموضوع ده ما بيكون موجود. بس بقولك يعني ممكن في بعض الناس لما يغيروا محل نومهم ما بيقدروا يتأقلموا ويقولوا والله أنا ما عرفت أنام. فالحمد لله دحين مع الطب والتطور حقه اللي صار، إحنا الآن عندنا شيء اسمه فحص النوم في بيتك على سريرك في منزلك. فهذا مرة مهم ومرة مريح. كثير من المرضى لما بيجون يقولوا أوه يا الله يا دكتور الحمد لله الفحص هذا أحسن بكثير من فكرة إن إحنا نروح مستشفى وننام في محل غير اللي إحنا تعودنا عليه. فالحمد لله هذه الفحوصات موجودة وبنسويها طبعا، موجودة عندنا بكل يعني في أي محل أنتم موجودين نروح ونعمل لكم الفحص هذا. بس طبعا الفحص هذا لما يتعمل إيش بيصير؟ بنحسب نسبة الأكسجين في الدم، بنحسب ضربات القلب عند المريض، بنشوف هل في عملية توقف تنفس أثناء النوم ولا لا أثناء الفحص هذا نفسه. فبالتالي بندرس طريقة نومه بطريقة شاملة، فنعرف بالضبط إيش العلة، إيش المشكلة. هل الشخير اللي إحنا بيعاني منه الشخص هذا هل هو شخير مرضي اللي يؤدي إلى زي ما شرحت لكم المضاعفات، أو إنه هو شخير habitual snoring، هذا يعني هو ده ممكن يكون من إرهاق من شغل أو شيء. بس هذا شيء ما حنعرفه إلا إذا عملنا فحص النوم. فحص النوم هذا ضروري جدا إنه لازم يصير. فإذا طيب عملنا فحص النوم وعرفنا إنه المريض عنده اضطرابات نوم تنفسية، حنعرف وقتها من الفحص اللي إحنا سويناه كيف اضطرابات النوم. هل اضطرابات نوم تنفسية من النوع الشديد مرة، أو النوع المتوسط، أو من النوع البسيط؟ كل نوع وليه طريقة علاج. لو كان من نوع شديد مرة وقتها طبعا لازم نستشير طبيب الأنف والأذن والحنجرة،
نقيم المجرى التنفسي العلوي حقة المريض. لو وجدنا انه في اي شيء بيضيق المجرى التنفسي من امثله زياده حجم اللحميه، اللوز، تدهور في سقف الحلق، كل هذه الاشياء ممكن تعالج جراحيا. بس طبعا هذا الشيء حيطرح على مريض، في لحظه المريض يقول لا ابويا انا ما ابغى اعمل الجراحه، انا ما ابغى نشرط تمسكني، انا اخاف. اذا وصلنا للمرحله دي يصير في طريقه اخرى للعلاج، الا وهي ان احنا ينام بكمام بجهاز بنسميه سيبا. هذا الجهاز ده بيش بيسوي؟ ما بيدي له اكسجين، بيسحب هواء الغرفه وبيضخ له الهواء هذا، عباره عن جهاز كده طالع منه انبوبه، الانبوبه مشبوكه في كمامه، الكمامه تكون مغطيه الانف والفم، او في كمامات تكون مغطيه بس الانف، او في كمامات عباره عن زي مخده تتحط بس على فتحه الانف فقط. يعني في انواع كثيره، وكله يعتمد على المريض وايش هو يفضل. في واحد يقول لك لا يا حبيبي انا ما اقدر شيء بس مغطي لي خشمي من هنا كده، انا احس نفسي ان انا مكشوف، انا احس بامان اكثر لما تكون عندي كمامه مغطيه الانف والفم مع بعض، احس ان انا محتوي، يعني احس بامان اكثر لما تكون مغطيه. في واحد يقول لا انا احس اني مخروق، شيء كاتم على وجهي. يصير لكل شيء وليه حله، لكل شيء وفي اسلوبه. عندنا الحمد لله الطب يتطور كثير يا جماعه، لا تغفلوا الموضوع ده، الطب بيتطور كثير وكل شيء ليه علاج وليه حل باذن الله. فقلنا الكمامه الكامله، او كمامه بس على الانف فقط، او كمامه او انه بس على فتحات الانف فقط يكون. وهذه الاشياء كلها متوفره الحمد لله نقدر نعالج بها. فوقتها ايش يصير؟ نقول للشخص هذا وقت النوم تستخدم ايش الجهاز ده. طبعا الجهاز ده ما يقعد طول اليوم هو لابسه وحطه على وجهه، لا، هذا خلاص في الليل يكون سهر وتفرج على فيلمه وجلس مع الشباب وانبسط وروق وكله، قال خلاص انا ابغى ادخل انام لا احد يكلمني، حطفي النور، يصير وقتها ايش؟ يحط الكمامه على وجهه او الشيء اللي هو اختاره، يعني يا كمامه الوجه او الانف، ووقتها طبعا مشبوكه بالجهاز، ويشغل ايش؟ الجهاز. لما يشغل الجهاز ده ايش بيعمل؟ بيضخ له الهواء، هواء الغرفه بيسحبه الجهاز، ما هو اكسجين، الناس يحسبوه انه اكسجين، اي شيء فيه كمامه يحسبوه اكسجين، وما هو اكسجين، وبيسحب هواء الغرفه ويضخ لكم هي، بحيث انه لو في اي تضيق في المجرى التنفسي العلوي مع ضخ الهواء هذا ايش بيوسعه، فبالتالي الشخير يختفي، الاختراقات التنفسيه تروح، المريض يقدر ينام براحه. تلاقيه ثاني يوم يقول يا الله يرضى عليك يا دكتور محمد، نمت كويس، قمت من نشاطي، رحت شغلي، سكت سيارتي، ما عندي شعور الاحباط هذا والاجهاد، حتى امشي كذا كأنه واحد بجر رجلي جري في المشي بحكم انه ما عنده طاقه في المشي. فالحمد لله هذا بيصير ايش؟ كل الاشياء دي بتتحسن معاه، فيعني كانه رجع انسان جديد من اول وجديد، المشكله دي كلها راحت. فتخيلوا انتم كان صابر على نفسه ولا هي صابره على نفسها كل ده، وكل هذا الشيء ممكن يكتشف بفحص بسيط جدا في بيته او بيتها، وبالتالي نبدا بالعلاج ده. فانا حاب اقول لكم انه اتمنى انه الصحه والعافيه تكون من نصيبكم كلكم باذن الله. فكروا في موضوع بقول لكم عليه هذا. لو عندكم اي استفسارات كلموني، ارسلوا لي على انستغرام، انا على طول اي اسئله برد عليها، او تجوني عندي في العياده. انا عندي موجود في عياده المرجع الطبي، هذه في جده في طريق الملك عبد العزيز، او احنا زمان اهل جده نسميه طريق الملك. ايوه موجود العياده عندنا، عياده المرجع الطبي. وبالاضافه الى كده انا طبعا موجود في مركز الاضطرابات النوم الموجوده في مستشفى الدكتور سليمان فقيه. ففي الاثنين هذول انا اخدمكم بعيوني لو في اي شيء. وزي ما قلت لكم في الفحوصات سهله، والاسهل منها فحصك في بيتك او فحصك في بيتك، فهذه ما فيها هجول ابدا. وان شاء الله الف سلامه على الجميع، واتشرف بالرد على اسئلتكم.